الكتاب اللي أنا متحمسة أقراه هو كتاب فوفو، اللي هو بلاد سيد القصب. طبعا هو بي عن الملوك، وبعد شنو فوفو؟ آلهة وأساطير وشخصيات والأبطال. حقيقية، الأبطال. بالضبط. فمثلا هو شلون يعني نمط الكتاب، انا ما اريد احرق عليكم الاحداث واغششكم اياه كله، بس حبيت الفكرة ان هي مختصره القصص، يعني ماكو اكثر من صفحتين ثلاثه، يعني ماكو هيجي. مثلا التابوتي، خلينا نحكي مثلا عن تابوتي، تخلي الصورة مالتها بهاي الطريقة الرسمه، وبعدين هنا حاكي القصه، بعد الاختصار. بس شنو اللي حبيته من فوفو؟ انه هي مسويه هذا الكتاب طريقه انه انتم تصير عندكم معلومات تاريخية عن الحضاراتنا، يعني يسموها هي؟ سومرية وبابلية وآشورية هم يعني. فهاي المعلومات جدا مهمة انه تكون موجودة عندكم، واكيد حدث.